هذا الجامع الجميل اللي بيطلع بفيديوهاتنا دايما، فديت يا زلمة. استنونا بشغلات جاي نار، في مفاجأة بس ما راح لكم اياها هلا، بس ليجي وقت راح اقول لكم اياها وراح تكيفوا كثير عليها. خليكم جاهز، مو حماس. زم كلب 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 وربي. طب خلاص عايفيني عنانتك خلاص. مين معلمك تصيري مشرانية؟ عنانتك. عيال فيديو جديد على انستغرام، فوتوا شوفوا، اعطوني like وحطوا لكم story، don't worry يا عيال. فيلا love you. ترى وانا واخوي لساتنا صاحيين يا عيال، مالكم الطويلة بس في سيارة قدامي. okay ترى وانا واخوي لساتنا صاحيين يا عيال، مالكم الطويلة بس في سيارة قدامي. okay بقول لك التركي هو اللي عم بوصلني للكل، عم بحكي مع تركي ما عليك. Bugün kuaföre gideceğim. Bir saçımı kestireyim, bir düzelteyim arkadaşlar. Ne dersiniz? اليوم بدي اروح على الكوافير اظبط شعري. شوفوا هاي محلاها. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Aa bak. Eyo. Şimdi kuaförden çıktım. Saçımı kestirdim. Eve doğru gidiyorum. هلا طلعت من كوافير، عم بروح على البيت.